موديلات كلش حلوة توصلت لنا باللون الاسود، راح اشوف لكم اياها اكيد من خلال هذا الفيديو، بس ما تكون تتابعون بس هذا الفيديو، تكون تتابعون كل الفيديوهات حتى تشوفون كل البضاعة اللي موجودة عندنا والتخفيضات هم اللي نسوي لكم اياها. هسه راح ابتدي اشوف لكم هذه القمصان الحلوة اللي توفرت لنا باللون الاسود. شوفوا جماله ايش قد حلو، هذا قميص يكون طويل بهالشكل، اكيد موجودة القياسات اللي انتم تلقوها. شوفوا لي جمال هذا ايش قد حلو، بسعر 27,750. بنات يجنن باللبس هذا الموديل كلش حلو، متوفر بهاي النقشه ومتوفر بهاي النقشه الثانية. شوفوا جماله ايش قد حلو هذا القميص، خامته تجنن، شوفوا تفاصيله ايش قد حلوة، كلش حلوة التفاصيل مالته، واكيد موجودة فيه القياسات اللي انتم تردوها. هذا الموديل اللي شفتوني لابسته بالفيديوهات اللي قبلها يجنن باللبس، كلش حلو وراقي هذا الموديل، بسعر 21 وربع فقط. شوفوا لي هذا الموديل، يا ايش قد احب هاي الموديل تكون بيها هيجي لفه من يم البطن، احسها شي تعطي يعني جمالية كلش باللبسه. هواي موديلات وفرت لنا، طبعا وحده احلى من الثانية. شوفوا هذا الموديل ايش قد حلو، بعد كركش مال الايد يجنن. طبعا هو هواي موديلات، انا دا احاول اشوف لكم اكثر من موديل، واكيد هالموديلات الالوان. شوفوا جمال هذا ايش قد حلو، اللون الابيض بسعر 13,000 فقط، سعره جدا مناسب. متوفر بهذا اللون الوردي واللون هذا ال off white واللون الزيتوني والاسود، اكيد هم متوفر به بسعر 13,000 فقط. اكيد هاي الفساتين الحلوة اللي توفرت لنا تجنن باسعار مختلفة، وهذا القميص اللي يكون ساده، اللي يحبون هيك موديلات ساده ويكون قالبها راقي، بسعر 20 وربع فقط. خليني اشوف لكم هذا، هاي الموديلات اللي تكون بهالشكل، اغلب البنات يحبون هيك موديلات تكون حلوة و cute. خليني اشوف لكم سعره 7000 فقط، وموجودة به القياسات اللي انتم تعرفوها. wow، مع هذا الموديل ايش قد حلو يجنن. شوفوا هاي الفيكه مالته اللي موجودة هنا، كلش حلو راقي، سعر 20 وربع فقط، وموجودة فيه القياسات. هذا الموديل اللي احبه بنات، هذا الموديل يجنن باللبس كلش حلو، يعني اذا راح تجون تلبسوه تشوفوا شلون كلش راح يقعد هيك مخصر على الجسم، كلش لطيف هذا الموديل، احب هذا الموديل هواية. فانتوا اذا حبيتوا هاي الموديلات اللي انا شوفت لكم اياها تعالوا زورونا واختاروا الموديل اللي يعجبكم.